37 و200. كم هو المبلغ؟ حكم كامل الحكم 247 و200. 247. قصك وين يا عادل؟ ما عندي قصك واحد سعيد عندي سعيد، قصك عندي سعيد. قل لي سيدي هذه 200. وين المدعي؟ 247 هو المبلغ. ها؟ المبلغ كم يا 247 و200. 247,000 و200 ريال. العدة العد مبلغ. هذه ديت الباكستاني دم مساعدة باستقبال. والله انت دمع هذا المشكلة. الحمد لله، الله يجزاه خير ان شاء الله. يقول انا كنت شيء 4 5 يلا انا الله يجزاكم خير، الله يجزاكم خير وبركاته. ويوفقكم جميعا يا رب. امين امين امين. فهد روح جيب الصك من سعيد يلا.